يسعد أوقاتكم. اليوم بدي أساوي كرات البطاطا بالدجاج مع البشاميل. أول شي عندي بطاطا مقشرتها بدي أسلقها، عندي صدورة دجاج قطعتها، فليفلة ملونة، بصلة، سبانغ قطعتها، زبدة، طحين، حليب، كريمة الطبخ، جبنة، البهارات ملح، فلفل أحمر، فلفل أبيض، بودرة الثوم، زعتر بري. أول شي بدي أحط البطاطا واسلقها. أنا حطيت مي للبطاطا وبدي اسلقها، والملاية تانية حطيت زبدة بدي اقلي الصدورة مع البصل والفليفلة. هلا أنا قليت البصلة وقليت الصدورة، حط له البهارات، والفليفلة. هلا بتركهم ليستووا مع الفليفلة. سلقت البطاطا وبردتها شوي وعم اهرسها. هون قللت أنا الصدورة مع الفليفلة، للبطاطا بدي احط لها ملح، رشة كمون، بابريكا الفلفل الحمراء، فلفل اسود، شوية كريمة الطبخ، السبانغ، ههرسهم. صراحة ههرسهم بإيدي لأنه بارد البطاطا، برجع لكم. هيك هرست البطاطا مع السبانغ. السبانغ بتعطيها طعمة طيبة كتير. بحط شوية جبنة بقلبها معهم وبنحشيها. هيك هرست البطاطا مع السبانغ والجبنة، والصدورة جاهزة عندي، وعندي صينية بيركس حطيتلها بسفلة كريمة الطبخ، واللي ما عنده كريمة الطبخ بيحط من البشاميل اللي بده يطبخه. هلا كورة بحط لها الدجاج. هيك بعمل واحدة تانية. هي كتير سهلة، ما بدها كتير يعني الشغل، يعني أكلها سهلة وطيبة. واللي ما عنده سبانغ مو مشكلة. واحد تاني حكملها هيك، حكملهم وارجع لكم. صورت البطاطا، حأطبخ البشاميل حطها فوقها. حطيت الزبدة، سيحتها، حطيت طحين، كل معلقة طحين بدها كاسة حليب. كاستين حليب حطيت،
نص كاسة كريمة، خليهم هيك ليغلوا معنا يجمدوا شوي. هلا البشاميل صارت جاهزة، حاطلها شوية جبنة وحاحطها فوق البطاطا. سكبتها فوق البطاطا، حط الجبنة، وانا حميت الفرن من فوق وتحت بحرارة 200. هحطها بالفرن لمدة 10 دقايق بس تاخد تحمر الوش وبطفيها. شوفكن عند التقديم. هلا هيك طبختنا صارت جاهزة، طالعتها من الفرن. ان شاء الله تعجبكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوني باللايك واشتركوا بقناتي. اهلا وسهلا.